بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله المؤيد بالمعجزات والمنصور بالصبا من رب البريات، عليه من الله أفضل صلاة وأزكى تسليم، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بجماعة المسلمين، فإن يد الله على الجماعة، ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. أيها الناس، آية من آيات الله في هذا الكون العظيم تتوقف عليها الحياة في جسم الإنسان الحي، وتبعث النشاط والحركة، وتمنح العزيمة بعد الفتور. بوجودها يقوى الإنسان بعد ضعف، ويتسع بعد ضيق. إن تفكر فيها المرء ازداد إيمانا بربه، وعلم أنه خالق كل شيء ومليكه، وأنه لا إله بحق سواه. هي آية في الأرض وفي السماء، أقسم الله بها في كتابه، وقد ذكرها الباري جل شأنه في محكم التنزيل متصرفة في 29 موضعا. وكل قسم يقسمه الله في كتابه فهو عظيم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. كما أن له سبحانه أن يقسم بما شاء من مخلوقاته وآياته التي جعلها عظة وعبرة لأولي الألباب، وحجة وحسرة على كل غافل عنها لا يذكر الله بها ولا يؤوب إليه بالنظر فيها، ممن يصدق فيهم قوله سبحانه: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. نعم، لقد أقسم الله بهذه الآية العظيمة 4 مرات في كتابه العزيز، فقد قال سبحانه وتعالى: والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا. وقال سبحانه: والذاريات ذروا. إنها آية الريح والرياح، إنها آية الريح والرياح، إنها آية الريح والرياح عباد الله. الريح التي يصرفها الله كيف يشاء مطيعة له سبحانه، إنما يقول لها كوني فتكون، مذللة لخالقها ومدبرها، كما ذلت السماء والأرض له سبحانه وتعالى. ثم استوى إلى السماء وهي دخان، فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها، قالتا أتينا طائعين. وقد جعل الله سبحانه تصريف الرياح من الآيات لقوم يعقلون، فتكون باردة وحارة، وجنوبا وشرقا وشمالا ودبورا، وتثير السحاب وتؤلف بينه، وتجعله ركاما يخرج الودق من خلاله، وتكون لواقح للمطر والنبات، ومصدرا للطاقة الكهربائية والطواحين وسير السفن وحركة الطيران. ولا يخرج هذا لكم كله عن كونها آية من آيات الله، ومحلا لإطلاق الفكر والنظر في ملكوت السماوات والأرض
وما خلق الله من شيء. وإن تعجبوا عباد الله فعجب وصول فكر بعض المسلمين إلى درجة من الهوان العقلي والدون العلمي، حيث إنهم قد خدعوا بدراسات ومعتقدات وثقافات ليست من الإسلام في شيء، تجعل النظرة إلى الظواهر الكونية والكوارث المشاهدة نظرة مادية بحتة من جهة مصدرها وسببها ومن جهة التعامل معها، في زمن يدرك فيه بعض من ينسبون إلى غير الإسلام في دراساتهم واكتشافاتهم لأحوال تلك الظواهر أن الأمر ليس موكلا إلى الطبيعة لا ابتداء ولا انتهاء، وأن هذه الرياح لها حكمة وحكيم مدبر يعلم وهم لا يعلمون. وربما ازداد عجبهم، بل وربما أسلم بعضهم حينما يعلم أن الإسلام قد أصل هذا الجانب، وأن الرياح خلق من مخلوقات الله العجيبة في كونه العظيم. ففي الوقت الذي يظن فيه بعضهم أنه بلغ درجة من الاكتشاف لأسرار الرياح بعد لأي وأبحاث ومضي أعمار، على أن الرياح لا تخلو من 4 حالات: إما أن تكون ريحا ساكنة، أو ريحا طيبة هادئة عليلة، أو ريحا عاصفة، أو ريحا قاصفا. وتبلغ الدهشة أوجها والمفاجأة ذروتها حينما يعلمون أن كتاب الله سبحانه قبل 15 قرنا من الزمان قد بين هذه الأصناف للريح بهذا الترتيب في زمن الأمة الأمية التي لا تقرأ ولا تكتب. فقد قال سبحانه وتعالى عن الريح الساكنة: ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وقد كان المفهوم عند عموم المفسرين الذين فسروا كتاب الله تعالى منذ أمد بعيد أن المقصود بذلكم هي السفن الشراعية التي لا تستطيع السير في البحر إذا سكن الهواء. وإذا بالإعجاز العلمي في القرآن الكريم يبهرنا بأنه قد سبق الاكتشافات الحديثة، وأن الريح إذا سكنت سكونا تاما فلن